السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معنا اليوم فيديو جديد. ايش عندنا يا باشا مهندس السيارة ذي؟ هلا هلا ومرحبا، الله يساعدهم. تعال تعال. هذه كولينج فان، بطاريات الهايبرد. طبعا غيروا كل شيء يا شباب. غيروا المروحة، غيروا مروحة جديدة راكبة ونفس الحركة، ترتفع الحرارة. راح من عند ابو جهاد محترف الهجين، كل شيء راح تمام. هلا هلا ومرحبا. الله صور البرمجة الدقيقة.